والله كان جو الولد عندهم صدق معيار تكبيس تكبيس 214، مرتفع ضغطي ولا مرتفع سكري. ايوه، double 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 شباب، double double double. قفاز على ال double شباب، قفاز على ال double. صوتي رايح، لازم احاول صوتي. شباب، قفاز على ال double، قفاز. من يفتح ال double ولا ما يفتح؟ ايوه. صدق صدق كل البلد تحلف باسم اخواني، راح الصعب واللي راح المزيد ثاني، طبعك شهد واسمك علم عموتتي مكاني، انت يا عز الناس، انت يا عز الناس، شامخ جبل كونه فعل قائد رأس السلطان اصلا. شباب، قفاز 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 على ال double شباب، قفاز على ال double شباب. شامخ يا سيد الناس، شامخ يا سيد الناس. بوتان، ارحب يا بوتان. امان وحش. شباب، على القفاز. ابا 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 Predator، ارحب ارحب يا مخفي، ارحب يا مخفي. محمد، عطيهم. ارحب يا محمد البلبوب، ارحب يا مخفي. والبس عجيلك اني ابويا العلم هذا الشهر المرجل رباني. ارحب يا باي عيكم. مثل البرق الحرق حرق لا تلعبوا ويانا، جيشك شك مثل المطر كل حب يا شباح، حب يا شباح. الله ونزل ميدانا انتو زمان. ارحب يا ابو، ارحب يا ابو. الناس الناس الناس. ايوه. دولة دولة. شكرا والله للجميع. بوتان، Predator، المخفي، ارحبوا ارحبوا. محمد الشمري، الله يسعدكم. حيكم يا الابطال، والله والنعم. ارحب يا خالد. حرام يا العاب، حرام يا العاب. شباب، هذا اللي يسرق العاب الاطفال. اذا دقيت على ابو على قد الحال. ما يبين على وجهه انه تنرفز. ليش هيك الشباب؟ ليش؟ ما طلعت حتى فلوس الخدمة. يقول جو الولد جو، عطوك العاب كاهين. لا، صافنين علي، قاعد يقول اريد اشوفك من تخسر شو يصير؟ القوا القوا. شباب، مع بعض، لا يجحفلون يا عيال. يد واحده يا عيال، يد واحده. يلا عادي هاي. قل لك. تعال. يا دحق حلق القناع. تعال. ارحب غير، ارحب يا غير ممنوع. اقول لك. جريد. جريد الغناء، اسكت. حبيبي، هسه تنزلي، الف رحمه على والديك، تعيش. خلصت الجوله، كنت نايم، ادري كنت نزل اسد برا والله. الولد، انا واحد من الولد. نزل اسد برا والله. يصير نعيد نعيد. احكام بعد قلبي. شباب، ضيفوا الدعم، بيض الله وجهكم. انا اطلب شباح. أنت شباح. أطلب شباح. بزوز، الله يعزك. ما شاء الله level 47 زاد. سعيد. منو؟ حصان. الله يعزك. بوزوز عندك فوز، الله يعزك. شنو؟ تمنيت قربك والله. شكرا. أي والله راح. دعمي فضلا وليس امرا. زاد الحكم الاول، تخلي جيش حس حس وقلب ابيض بالبايو. شو اسوي؟ جيش حس حس وقلب ابيض بالبايو. الحكم الثاني، بطلة المي تشربهن. الثالث. هسه انت شو شايفني؟ بقرة هنا يوميا بطلين مي. الثالث squat، تقوم وتجلس 30 مره. يلا. محمد الذهب منور، ها. خلي الاسم بال bio. يلا تم. شباح حبيبي، سامحته؟ لا يخاسي. فقر ال live والله العظيم. هسه دز لي على السناب، يقول البطاقة قامت ما تشحن. اي والله. ورا ما خلصت الجوله، نزل اسد. والله سبحان الله، كل ما اجي ويا هذا، والله العظيم ما ادري ايش. مو بس زاد حد ثاني، انا من العب ويا شباح اي انفقر. صح، حتى انا والله اي شباب. التعليقات يوقف، ما ادري ايش. ايه، هو وجهك فقر للامانة يعني. سبحان الله، سبحان الله، صدق فقر. ابو شاهين، الحكم الاول تحكم حس حس بدون سماح. الحكم الثاني. يلا bye. الحكم الثاني. اي. تقول لي خطيه سامحني. الحكم الثالث. الحكم الاول، الحكم الاول. شوف من قوتي حتى ال score ما راح، الحين راح. الحكم الثالث. الحكم الثالث، خليني ينشر العطور مالتي، مال عطور الجوهره. عقب وخس ورب الكعبه، ولا بخليه حكمك. الحين احترم نفسك. لا لا لا، ابو شاهين، انا مسوي عطور الجوهرة مالت الله، اريدك تنشر. يا قبي، يا قبي. تدلل، تؤمر تؤمر. شباب، عطور الجوهرة تابعه لاخونا. والله راح اشارك شو اسمه على الاسلام. بتنفذون احكام ولا بتكونوا مستهترين للاحكام؟ بتكونوا مستهترين. والله ما افتهمت، ما افتهمت، اقسم بالله العظيم. ابوه على شنو تنرفزت؟ غير جاي استرزق الرجال. لا شنو ما يسترزق؟ خلاص، لا طالع الله كاتب له رزق يجي له ان شاء الله. اسمع. ايه. الحكم الثالث، الحكم الثالث. ايه. 5 دقائق بس. اختار الحكم الاول. الحكم الاول، احكم حس حس حكمك بدون سماح. okay، الحكم الاول، ترقص له على الاغنية مال. اعقب وخس يا الورع، اعقب وخس. الحكم الثاني، اغنية الرجل الاخضر الاولى. الحكم الثاني، الحكم الثاني، تقوم تمثل لنا مشهد هسه، تروح تلبس الباروكه مالتك وتجي تمثل لنا مشهد، ما ادري شنو المشهد، مصري لمحمد رمضان. راسي. انا ما عندي باروكات، انا ما استخدم هذه الاشياء، عيب، حرام شهر. مشهد لمحمد رمضان. الحكم الثالث. وننفذ احكام، لا تحمض ال live، قوم ولا. احترم نفسك يا محمد شعبان، انت اسكت، لا تتكلم، اسكت. okay. الحكم الثالث، شباح، ثلاث ابطال مي تشرب. okay. يلا. بس الحين ما بيكم وياي ولا بي واحد فيكم في الفريق، ما بيكم. جيبوا لي اي واحد وانا ضدكم، ما بيكم. يلا، ما بيكم، ما بيكم. يلا، انا وابو شاهين وانت. راح تجيب لي اي ليش انت ايش دخلك؟ انت تختار لي؟ انا دخلك انت؟ فريق قوي يا صديقك. دكتور. جيب هذا صديقك، جيب صديقك. شنو؟ صديقك اجيبه. لا لا، ما بي جمعه، لا ما بي. جبت لك قيان، قيان هذا قوي، كردي قوي full. لا لا، انا بجيب، انا بجيب، ليش تتلقف؟ انا بجيب، أنا فريقي فريقي. خليه يجيب هو، خليه يجيب. okay، نفذ حكم، يلا نفذ حكم، عجب. بنفذ الحكم. يلا نفذ. نفذ حكم. بشرب ثلاث ابطال ماي، بروح اجيب ماي. ليش ما تنفذ لمحمد رمضان؟ نبوك انا محمد شعبان، شلون نبوك؟ ما يمديني. علقت الفيزا ريس، علقت، التليفون جمد، الحساب يبس، ما شاء شو اسوي له. يبس من وجهك يبس. كان يقدم مطار اتاتورك، صار عنده مستوى. حبيبي حبيبي مقدم مخلد، ممنون منك، ممنون، لا ما يحتاج. والله علقت الفيزا، دز له صوره، قال فقر، صدق شباح فقر، تدري؟ لا، انا متاكد انه شباح فقر. هسه بس تطلع من يمه كل الدنيا تجيك، هو فقر. ذاك اليوم بس طلع من ال live دزوا له 15 universe، 15، ظلت 3 ايام قاعد. شفتن، والله شفتن، شفتن كله. ارسل لابو شاهين، ارسل لابو شاهين. اي والله، على سر علي الخط. هسه. انت بال server الالماني لحد هاي اللحظه؟ لحد هاي اللحظه، ايوه، الاول انا لحد الان الاول، علي من معه؟ واحد. بس قلوب جاي يجي. شنو هذا؟ شنو هذا ولك؟ والله جاي تحكي. شيك منفذ بعد. هذا بطل مي. اجل شنو؟ يجيب لك مي مال اوادم. باع المي هذا شلون يهزز. لازمه يجي لازمه. باع العقدة تقول تشيس، شلون المي يجيبيه، شلون الطاسه هاي الصغيره، wow. اقول لك شباح، ذا البطالة مال فهودي. تعاقب. okay، كمل. باع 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 المي شلون يتحرك هنا. هذا ما هنا عنده خزان، مو بلعوم. اذكر الله، اذكر الله، الله يسود وجهك. حس حس، هم سمعت فد يوم شباح سخن، تمرض، ابد. ولا انا مريض الحين، والله مريض ورب ولا الكعبة يوم مريض. تمرض. الله يخرب بيتك. okay، يلا جيب فريق. والله مو بس هاي، لا، اخذ الصدمة الكبيره، ولا يوم انحضر من البث. ابد، لا انحضر مره. وجهي محظور explore، شلون يوم انحضرت؟ قسم ليش بالله ابو حاضرينك؟ ليش شاهين. حاضرينك؟ ابو شاهين. ارحب يا هلا ابو عادل. ابو عادل، السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا ابو عادل، هلا حبيبي، هلا ابو عادل. هلا، رمضان كريم ابو عادل الذهب. رمضان كريم حبيبي ابو عادل. سمعنا، الله يتقبل. يابا هذا عنده مستوى هذا الشغل. الصبح حس. اني ايه؟ ليش ما صوم؟ شنو مطلقني رجلي؟ ليش ما صوم؟ يعني انا اقول صوم انت معنا. ابو عادل. ابو عادل. ابو عادل يا المحزم، جايبك محزم وذراع وكتف، الله يعزك. معناته اكلناها، ما عندي حد وجايبنا باول رمضان. ولو ما عندك احد، وجودك يكفي ويشيل الجو. هسه حس حس، انا تعرف شنو قصدي انه ما يصوم يا شباح؟ فاهم علي؟ لا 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 لا، ما يصوم. ورا السحور انا صح الزلم، بس زلم قاعدين نتعلل انا والزلم وبس. ابشرك ابو عادل، قمت التقم زلم. قسما بالله ما ادخل عنده، شوف والله العظيم افتح اشوف حسس، ادخل القاه واحدة من جابرين، والله العظيم. يا أخي يواسيها على القهر على هاي الدنيا. يا أخي انت ما اسمع بنات حتى. يا ابو تدري ابو عادل، ابو عادل. من واحدة لواحده، من واحده، منين نجيبهم؟ وين الدنيا صعبه، وين ابو يا عادل، يعني انا البارحة قاعد العب جولات حماسيه، طلبتني واحدة متكاملة هي وحبيبها، انا ارفض؟ قاعدة هو واسيه. مسوي، يعني هو حتى عنده group على الواتساب، يعني مصلح اجتماعي. مشكلتها. يصلح. مطعم، يعني نقعد نشرب قهوه. وصل الواتساب، متطور وضعك والله. إيه. موضوع اضطر الى الحجوزات صار. ابو عادل، ابو عادل، يعني ابسط شغله، ابسط مشكلة البارحة حليتها. البارحة مثلا شوشو راد يجي، يريد يجي علي برمضان، قلت له تعال بعد رمضان. يعني هذا هماتي انا نسيت. ما قلت لك بطلع في رمضان، في رمضان ما بروح مكان. شوف. رمضان انا ما اتحرك. انا شوف. بعدين شباح الملك، لازم لما يقول لك بجي بتقول له ارحب مباشر. وين ارحب؟ يقول لي شقتي ما فيها ماي، شنو ارحب؟ هذه بدايتها، يقول شقه ما فيها ماي. شقتك كلها بنات، انا اقول لك يعني من الاخر، يعني وين تروح؟ وين رايح؟ هو شباح جاي ينتقد وهو ترى يسوي شغلات اكثر، يعني ما يحرم. ادري، ودليل على كلام انه هو يقول لك ما اجيب رمضان، شنو يمنعه ما يجيب انا رمضان؟ عندي group على التليجرام مال الاربعينيه الجادة اليوم طاب. جاي لك لا تقول جروبات، الله يخرب بيتك يا غبي. ليش؟ لا وعاد سوي الجوله، سوي الجوله، ذيلي ما ينفعوا يوم، والله الكلام وياهم ضايع ورب الكعبة ما يصير. طلع لك قدام العالم اغبر. شنو تسكت جاي العالم؟ اسكت بس اسكت. اقول لك هذا الطاب يلب الطلبات، يجيب له الطلبات، ما عنده اي شيء. والله العظيم كاتب عندي دراجة اقدر اوصل فطور ديليفري، والله العظيم. delivery delivery، ما في وجهك الدليفري. شنو هاي الجولة؟ شنو؟ من تسويها؟ ضدي بس لحظة. لك ابو عادل جولة لو جولتين شباب، ابو عادل من الناس اللي عندهم مستوى شباب. والله ما في، تكبيس ما في. اليوم اللي عنده حس لا تكبسون، ما في حد. وعليكم السلام. okay، جولة واحدة شباح. لا جولتين. جولتين، لا جولتين. جولتين، حلو. شباب مع بعض. شباب share، ترى عندهم مستوى شباب، تدرون انا مع شنو؟ بعض، مع بعض يا ابو عادل بدل ما والله فايز علي. مقدم مخلد، شدوها يا ولد، شدوها. ولا فايز علي، ارحب شهوده. شباب شباب شيرات شيرات. مع بعض. على بعض. مع بعض يا عيون، مع بعض، لا يفوزون علينا يا عيون، يد واحدة على التكبيس وال share. شدوها يا شباب. ابو شاهين، اذا الله سهل وفزنا نجلد شباح اثنين. يم الجولة راح تم، طبوا الولد، طبوا. طبوا الولد. شباب تكبيس و share، تكبيس و share. ارحب يا عز، ارحب يا عز، ارحب يا عيال زايد. العب، لبس القناع، روح روح روح. نجيبها شباب، نجيبها نجيبها نجيبها. تكبيس تكبيس تكبيس، double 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 double. شباب قفاز على ال double يا شباب، عندهم مستوى شباب، قدموا ال score قد ما تقدرون. share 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 share. وري السريع، وري السريع، وري السريع، وري السريع. ارحب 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 يا سعد، ارحب يا سعد، ارحب يا سعد، ارحب يا سعد، ارحب يا سعد. ورد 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 شباب، ورد شباب، ورد ورد ورد. شيطون، ارحب يا شيطون. شباب ورد سريع، ورد سريع، ورد سريع. هلا بالشيخ، هلا بالشيخ سعد، هلا. هلا بالشيخ، يا هلا بالشيخ، هلا بالشيوخ، هلا. ارحب يا عز. ورد الشباب، ورد الشباب.